الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما ما شاء الله سبحان الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا
والأمر يومئذ لله. صدقت يا رب العالمين.